السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الأول من سلسلة شروحات المادة ديال الميكرو إيكونومي الخاصة بالسمستر 2 إن شاء الله. قبل ما نبدأ الشرح ديال الدروس اللي كاينه في السمستر 2 بالنسبة للميكرو إيكونومي، غادي نبداو أول حاجة نجي نعطو واحد ديفينيسيون ديال لا ميكرو ايكونومي باش نعرفو شنو هو لا ميكرو ايكونومي. خوا ديجا درنا في السمستر 1. La microéconomie est une branche de la science économique qui s'intéresse à l'étude du comportement individuel, la consommation, la production, les formations de prix et les structures du marché. يعني أن لا ميكرو إيكونومي أو الاقتصاد الجزئي ميكرو يعني شي حاجة جزئية كيهتم بالدراسة ديال السلوكات الاقتصادية الخاصة بفرد واحد. يعني في هذا الأناليز كان أناليزي واحد الفرد، يعني واحد الأجون اللي كان أناليزي كان أناليزي لي كومبورتمون ديالو، يعني لي ديسيزيون اللي كيدير. دونك هاد لي زاجون individuels اللي كندرسوهم في لا ميكرو ايكونومي هما لو كونسوماتور هما لو بروديكتور. يعني كندرس الكومبورتمون ديال لا كونسوماسيون الكومبورتمون ديال لا برودكسيون. في السيمستر 1 شفنا لا كونسوماسيون، درنا لاناليز ديال الكونسوماتور، شفنا لي شوا دو كونسوماتور راسيونيل، شفنا la fonction d'utilité, la fonction de la demande, etc. في السمستر دي ان شاء الله غادي نشوفوا البروديكتور، يعني غندرسوا لا برودكسيون، يعني نديروا واحد الاناليز للبروديكتور، يعني نعرفوا ان هذا البروديكتور هو واحد الاجون راسيونيل اللي حتى هو كيقلب باش يماكسيميزي واحد الحاجه ويمينيميزي حوايج اخرين. دونك اوسي في الميكرو ايكونومي كندرسوا لي فورماسيون دي بري، لان هاد لي كومبورتمون اللي كنديروا حنايا بالنسبه لها سواء ان كونسوماسيون ولا سواء ان لا برودكسيون، انا ككونسوماتور راه كنشري واحد لو بيان باش نكونسومي واحد لو بيان ولا سيرفيس، راه ضروري خصني نشريها بواحد لو بري. دونك هنا خصني ضروري ندرس لي بري. حتى البروديكتور حتى هذاك الانتاج اللي كينتج باش يبيعوه في لو مارشي راه ضروري كيحدد واحد لي بري. اوسي كندرسوا لي ستركتور مارشي باش نعرفوا هذيك لا كونفرونطاسيون اونتر لوفر اي لا دوموند، يعني لا كونسوماسيون لا برودكسيون اللي كتلاقى في لو مارشي. دونك غندرسوا لي ستركتور دي مارشي. نشوفوا دابا لو بلان اللي غادي نخدموا به ان شاء الله في السيمستر 2. في السيمستر 2 هنا كاين اللي كيقول لي شي طلبه كاينين كيقراو في دي فاكولتي في المغرب، كاين بزاف لي فاكولتي في المغرب، كاين دي فاكولتي اللي البروف قراو الطلبه غير لا كونسوماتور، قراوهم غير الكونسوماتور، قراوهم غير الكونسوماسيون. وكاين دي فاكولتي اللي لي بروف قراهم الكونسوماسيون قراهم البرودكسيون، يعني انهم في السيمستر 2 غادي يقريهم لي مارشي. وبالنسبه للطلبه اللي قراو فقط الكونسوماسيون في السيمستر 1 غادي يقراو لو بروديكتور، الا بقى لهم الوقت البروف يقدر يدير لهم لي مارشي. دونك راه صعيب عليا انني باش نجي ندير مباشره لي مارشي. علاش؟ لانني خاصني اول حاجه نفكر في دوك الناس اللي ما قراوش البروديكتور، اللي خاصني ندير لهم الدرس ديال البروديكتور هو الاول، عاد نقدر نشرح لي مارشي. دونك البلان اللي غنخدموا به هما لا فونكسيون دو برودكسيون، لي كو دو برودكسيون، لا فونكسيون دو اوفر، enfin les marchés. دابا هذا هو البلان نخدم به. اول حاجه غنبداو بها هو لو بروديكتور. نعطيو واحد ديفينيسيون ديال لو بروديكتور. شنو هو لو بروديكتور؟ لو بروديكتور est un agent rationnel. لو بروديكتور اجون راسيونيل. علاش اجون راسيونيل؟ لان هذا لو بروديكتور كيدير دي كالكيل، يعني قبل ما يدير واحد لا ديسيزيون كيدير دي كالكيل. قبل ما ينتج واحد لو بيان ولا سيرفيس راه كيدير واحد لو كالكيل، يعني كيدير واحد ليتود دو مارشي، كيشوف شنو هما لي بيدجي اللي عنده، كيشوف لي كو دو برودكسيون اللي عنده، كيشوف لي بري دو مارشي، يعني راسيونيل، يعني كيدير دي كالكيل، يعني كيخدم بواحد الطريقه هي عقلانيه، اللي ماشي غير كيجي وكينتج هكاك، نو راه كينتج بواحد لا ميثود اللي هي راسيونيل. دونك البروديكتور كنعنيو به لونتربريز، لي زونتربريز. البروديكتور هو لونتربريز. هاد البروديكتور قلنا اجون راسيونيل كي برودوي دي بيان اي سيرفيس. لو بروديكتور واحد اللي كينتج، دونك هو كينتج واحد السلع وخدمات، ماشي بالضروره كنتجو دي بيان
اوسي كنرجو دي سيرفيس. دونك هاد لي برودوي هاد لي بيان لي سيرفيس ولا لي برودوي اللي كينتج هاد لو برودكتور كينتجوهم باغ لاتيليزاسيون دي فاكتور دو برودكسيون. يعني باش ينتج لنا واحد لي بيان راه ضروري خاصو يستعمل واحد لي فاكتور دو برودكسيون، يستعمل باغ اكزومبل لي فاكتور كابيتال، لي فاكتور ترافاي اكسيتيرا. يعني هاد لو برودكتور هو واحد الاجون راسيونيل اللي كينتج لنا واحد بيان سيرفيس عن طريق استعمال ديال واحد لي فاكتور دو برودكسيون. هاد لي بيان سيرفيس اللي كينتجهم بور لي فوندر او مارشي. يعني علاش كينتج هاد لي بيان سيرفيس؟ كينتجهم باش يبيعهم. هاد البرودكتور واحد الاجون راسيونيل كيقلب على الربح. دونك الربح فين كيجي من البيع. دونك كي برودوي دي بيان سيرفيس بور لي فوندر او مارشي اي كريي ان بروفي، ويحقق واحد الربح. دونك هذا هو لو برودكتور. لو برودكتور ان اجون راسيونيل qui produit des biens et services par l'utilisation des facteurs de production pour les vendre au marché et créer un profit. Donc le producteur هو واحد الفاعل اقتصادي اللي هو عقلاني اللي كيدير دي كالكيل، كيدير واحد الحسابات باش يشوف يحقق واحد المنفعه لراسو، يعني يحقق واحد الربح. كيفاش هذا الربح ديالو فين كيجي من لا برودكسيون دي بيان اي سيرفيس اللي كيبيعوهم في لو مارشي. وباش ينتج هاد لي بيان اي سيرفيس راه كيستعمل لي فاكتور دو برودكسيون. دونك هذا هو لو برودكتور. دابا نشوفوا لي زوبجيكتيف دو برودكتور. لو برودكتور عنده دي زوبجيكتيف، عنده واحد الاهداف كيحاول انه يوصل ليها. اول هدف هو لا ماكسيميزاسيون دو برودكسيون، يعني ان هذا البرودكتور تقلب انه يوصل اقصى درجه ديال الانتاج، يحاول انه يماكسيميزي لا برودكسيون ديالو، يوصل اكثر درجه ديال الانتاج. ويحاول ايضا تقلب انه يمينيميزي لي كو، يعني مينيميزاسيون دي كو، يعني ينتج بزاف ولكن باقل تكلفه. ينتج بزاف ديال لي برودوي ولا ديال لي بين سيرفيس ولكن يمينيميزي لو كو، يعني التكلفه ديال الانتاج كتكون قليله. يعني مي ينتج واحد الكميه كبيره ولكن بواحد التكلفه قليله. واوسي كيقلب لا ماكسيميزاسيون دو بروفي، يعني قلنا انه كيقلب البرودوي يدير واحد لا برودكسيون واحد لا كونتيتي كبيره ويقلص تكاليف الانتاج، وفي نفس الوقت خاصو يحقق واحد لو بروفي من هذا الشيء اللي كيدير، يعني ينتج كميه كبيره وباقل تكلفه ويحقق واحد الاقصى درجه ديال الربح ممكن. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف ديال البرودكتور: ماكسيميزاسيون دو برودكسيون، مينيميزاسيون دو كو، اي ماكسيميزاسيون دو بروفي. دابا غنشوفوا هذا البرودكتور عنده دي زوبجيكتيف. ها هو كيقلب انه ماكسيميزي لا برودكسيون اي مينيميزي لي كو او ماكسيميزي لو بروفيت، ولكن كيواجهوا دي كونترانت، كيواجهوا واحد الاكراهات، واحد العراقيل، يعني واحد الصعوبات اللي ما كيخليوش انه يحقق هاد لو زوبجيكتيف ديالو. دونك شنو هما لي كونترانت دو برودكتور؟ اول حاجه لو كونترانت دي بيدجي، يعني كيكون عنده الاكراهات ديال لي بيدجي. انا كبرودكتور باغي ننتج واحد الكميه كبيره وبغيت نحقق واحد الربح، ولكن هذاك البيدجي اللي عندي البيدجي قليل. دونك عندي واحد لو كونترانت اللي هو بيدجيتير، دونك عندي واحد الاكراه ديال الميزانيه اللي عندي. لو كونترانت دو تكنولوجي، يعني هذاك لي تكنولوجي اللي كنستعمل، داك لو بروغري تكنيك اللي كنستعمل، دوك الالات اللي كتستعمل، تقدر هذوك الالات ماشي شي الات متطوره، يعني كيكون عندي واحد الاكراه ديال التكنولوجي. كنشوف مثلا لي كونكيرون ديالي، المنافسين ديالي عندهم دي تكنولوجي احسن مني، دونك هما كينجحوا احسن مني، كيحققوا واحد الربح احسن مني. دونك حتى انا باش نقدر نحقق واحد الربح ولا نوصل لواحد الانتاج زياده في الانتاج خصني نبدل لي التكنولوجي ديالي. دونك ولكن عندي مشكل ديال لي تكنولوجي. aussi عندنا لو كونترانت دو مارشي. لو كونترانت دو مارشي، هاد لو كونترانت دو مارشي راه تري امبورطون. حنا نقدروا مثلا كبرودكتور هاني ماكسيميزيت لو برودكسيون ديالي، مينيميزيت لي كو، تغلبت على المشكل ديال لو بيجي، تغلبت على المشكل ديال لا تكنولوجي، ولكن جيت لو مارشي لقيت هاد لو مارشي كيعاني مجموعه من المشاكل. يقدر هاد لو مارشي هذا لي بري فيهم ناقصين، يعني لي بري طايحين بزاف. دونك راه بالنسبه لي غادي نخسر كبرودكتور. علاش؟ لان هذاك لو بيان، هذاك لونيتي ديال هذاك لو بيان اونيتير، البرودوي اونيتير، ديك الكونتيتي اونيتير اللي كنتج كتطلع ليا بواحد القيمه،
ولكن الا جيت لو مارشي كتلقى البري نازل، يعني هذيك القيمه باش طلعت لي هذيك غنخسر. دونك كاين لو كونطرا دو مارشي. كاين عاوتاني لو كونطرا دو مارشي، هو مثلا كنلقى هذوك لو مارشي فيه ديغو دو كونسوماتور، ان دوك الكونسوماتور ما تيتقبلوش هذاك لو بيان اللي كنتج انا. علاش؟ لانهم عندهم واحد لي بريفيرونس مختلف على داك الشيء اللي كندير انا. دونك هادو هما لي كونترانت اللي كيواجهوا البروديكتور، لو كونترانت ديال الميزانيه ديالو، لو كونترانت ديال التكنولوجيا اللي كيتستعمل، ولو كونترانت ديال لو مارشي اللي هو كيستهدفوا بلي بيان سيرفيس ديالو. دابا هاد البروديكتور قلنا عنده دي زوبجيكتيف كيحاول انه يحققهم، ودي كونترانت كيحاول انه يتجنبهم. دونك شنو غايدير؟ ها هو لي زوبجيكتيف ديالو حطهم، ها هما لي كونترانت اللي كيواجه حطهم. دونك خاصو يدير دي ديسيزيون، خاصو يتخذ واحد القرارات. يعني شنو هما هاد لي ديسيزيون اللي خاص هاد البروديكتور يدير باش يحقق لي زوبجيكتيف ديالو ويتغلب على لي كونترانت اللي كيواجهو. دونك اول ديسيزيون اللي غيديرو هو كومون برودوير، يعني خاصو يفكر في لا فاصون اللي خاصو يدير باش ينتج. كومون برودوير لا ميثود اللي غيخدم باش ينتج. كاين كونتيتي، يعني خاصو يحدد لي كومبينيزون اوبتيمال ديال لا برودكسيون، يعني شحال خاصو ينتج ديال لي كونتيتي باش يقدر انه يحقق هاد لي زوبجيكتيف ديالو وتغلب على لي كونترانت ديالو. دونك كاين كونتيتي، يعني الكونتيتي اللي غيخليوه يماكسيميزي لا برودكسيون ويمينيميزي لو كو وماكسيميزي لو بروفي، ولكن تغلب على لو كونترا ديال لو بيدجي، لو كونترا ديال باغ اكزومبل ديال لي تكنولوجي، والكونترا ديال لي مارشي. اوسي كاين فاكتور، يعني شنو هما هاد لي فاكتور اللي خاصو يستعمل؟ شحال خاصو يستعمل ديال الفاكتور كابيتال، شحال خاصو يستعمل ديال الفاكتور ترافاي، يعني شحال ديال الالات خاصو يستعمل، شحال ديال اليد العامله خاصو يستعمل اكسيتيرا. دونك كاين الكونتيتي ديال لي فاكتور دو برودكسيون ايتيليزي. اوسي كاين التكنولوجي، يعني شنو هي هاد التكنولوجيا اللي خاصو يستعمل، يعني التكنولوجي اللي تقدر انه يحقق بها لي زوبجيكتيف ويتغلب على لي كونتران ديالو. هادو هما لي ديسيزيون ديال لو بروديكتور. دونك ابخي غنشوفوا لي كاركتيرستيك دو بروديكتور. هاد لو بروديكتور باش كيتميز؟ لو بروديكتور اول حاجه قلنا ايت ان اجون راسيونيل. لو بروديكتور هو واحد اجون راسيونيل. شنو هو راسيونيل؟ لا راسيوناليتي سينيفي ان اجون كي في دو كالكيل، يعني واحد الاجون راسيونيل هو واحد الاجون اللي كيدير واحد الحسابات. انا ككونسوماتور باش نقول على راسي راسيونيل، انا ككونسوماتور بغيت نشري واحد لو بيان باش نستهلكو. قبل ما كنشري هاد لو بيان راه كندير دي كالكيل. كيفاش كندير دي كالكيل؟ يعني كنشوف هاد السلعه واش نقدر نشريها بلو بيدجي ديالي، شحال ديال لا كونتيتي نقدر نشري، ولكن شنو هو الشرط؟ انني خاصني نوصل اقصى درجه ديال المنفعه، يعني نماكسيميزي ليوتيليتي ديالي. هادي شفناها في السيمستر. حتى لو بروديكتور راه راسيونيل، يعني البروديكتور كيدير دي كالكيل، حتى هو كيقلب على ما يسمى بلوبتيموم، يعني احسن حاجه، كيقلب على لو شوا افيكاس. يعني البروديكتور راه عنده واحد لو بيدجي. ها هو باغ اكزومبل هاد البروديكتور كيبغي ينتج مثلا واحد لو بيان. قبل ما ينتج هاد لو بيان راه كيدير دي كالكيل، يعني كيشوف هاد لي بيدجي ديالو شحال كيساوي، كيشوف لي فاكتور دو برودكسيون اللي عنده، القيمه ديال كل فاكتور دو برودكسيون شحال كيطلع بهذوك لي بيدجي اللي عنده، شحال يقدر ينتج ديال لي كونتيتي، ولكن كيشوف شحال يقدر يستعمل ديال لي فاكتور ديني، كيدير واحد لا كومبينيزون بين لي فاكتور دو برودكسيون باش يعطينا واحد لا كونتيتي، ولكن هاد الكونتيتي تحقق ليه داكشي اللي كيقلب، كتحقق ليه زوبجيكتيف ديالو. دونك هذا هو لو بروديكتور، حتى هو راسيونيل، يعني كيستحمل واحد العقلانيه. Donc, le producteur peut prendre des décisions grâce à une étude du marché. يعني هذا البروديكتور قلنا انه راسيونيل، يعني هذا البروديكتور بفضل هذا واحد ليتود دو مارشي، يعني قبل ما ينتج راه كيدير واحد ليتود دو مارشي، يعني كيمشي هذوك لو مارشي اللي هو كيستهدفو، كيدير ليه واحد الدراسه، باش يتخذ القرارات ديال الانتاج اللي كيخصو. يعني كيمشي لي مارشي كيشوف كيفاش داير هاد لونفيرونمون ديال لو مارشي، شنو هما لي برودوي اللي كيتمشاو في هاد لو مارشي، شنو هما لي بري ديال هاد لي مارشي، شنو هما ليغو، يعني ليغو لي بريفيرونس ولا لي شوا دو كونسوماتور اللي كاينين في هاد لي مارشي.
كيدير واحد الدراسه ديال لو مارشي، عن طريق هذه الدراسه كيقدر يدير واحد ليتود، واحد الديسيزيون على لا برودكسيون ديالو، باش يقدر يشوف شنو هو لو شوا اوبتيمال وشنو هو لا كونتيتي اللي يقدر ينتج باش يحقق هذوك الاهداف ديالو. لو بروديكتور اوسي اي بيان انفورمي، يعني لو بروديكتور راه تيكون عارف المعلومات قبل ما يدير واحد لا ديسيزيون ديال لا برودكسيون، راه خاصو ضروري يكون يدير واحد يكون عنده واحد لي زانفورماسيون، يعني واحد لانفورماسيون ضروري خاصو توصلو. دونك ال كوني هذا البروديكتور كيعرف لي شوا دو كونسوماتور، يعني انا ككونسوماتور شنو هما هاد لي بيان اللي كيبغوا اللي في هاد لو مارشي اللي كيبغي هاد الكونسوماتور، شنو هما لي بيان اللي كيبغوا، واش كيبغوا هاد البرودوي ا ولا برودوي بي ولا برودوي سي ولا اكسيتيرا، كيعرفهم باش يقدر يحدد القرار ديال البيان اللي خاصو ينتج اللي يقدر يتمشى في هذا لو مارشي. لي بري دو مارشي يعني خاصو قبل ما ينتج يعرف لو بري دو مارشي باش ما يتصدم. انا كبرودكتور ماشي غير كنجي وكننتج، نو راه خاصني نشوف لو بري دو مارشي. كنقول مثلا هاد لي بيان كيتباع ب 10 دراهم في هذا لو مارشي، يعني خاصني ندير دي كالكول، قلنا راسيونيل، يعني خاصني نشوف شحال ديال لي فاكتور دو برودكسيون، شحال ديال لي بيدجي اللي خاصني نستعمل باش ندير واحد لو بري اللي هو كيساوي لو بري دي مارشي، اللي واحد لو بري اللي يقدر يربح منه. خاصو اوسي يعرف لي برودوي دي كونكيرون، هاد لي برودوي دي كونكيرون، ها المنافس ديالي شنو كينتجو باش ما نتصدمش. نقدر المنافسين ديالي ما عرفش شنو لي برودوي كينتجو ونجي ننتج انا واحد لو برودوي، ولكن هذاك البرودوي تنتلاقى انا لي كونكيرون ديالي عنده واحد البرودوي احسن منه، دونك ما غاديش تمشي عليا. دونك ضروري خصني نعرف هاد لي زانفورماسيون. خصني اوسي نعرف لي بوفوار داشا دي دوموندور ديال الكونسوماتور، ماشي نجي واحد لو مارشي، خصني نعرف النيفو دو في ديالهم، لي بوفوار داشا. ماشي يعني واحد لي بيان مثلا واحد التليفون بورطابل باغ اكزومبل كيدير 7000 درهم، نجي انا كبروديكتور ونحطو في هذا لو مارشي هذا، ولكن اختي ضروري نعرف واش هاد الناس في هذا لو مارشي يقدروا يشروا هاد التليفون ب 7000 درهم او نو، نعرف لو بوفوار داشا ديالهم. كنجي كنتصدم كنتلاقى هذوك ان هذوك الناس ما يقدروش يشروا هذاك التليفون ب 7000 درهم، علاش؟ لان القدره الشرائيه ديالهم ناقصه. دونك انا كبروديكتور خصني ضروري تكون عندي واحد لي زانفورماسيون على لو مارشي، على جميع الحوايج اللي كيخصو لا برودكسيون. هادشي اللي كاين في هاد لانتروداكسيون ديال الكور ديال الميكرو ايكونومي. نتمنى انكم استفدتوا من هاد لانتروداكسيون وعرفتوا شنو غادي نقراو ان شاء الله في الميكرو ايكونومي في السيمستر 2، وان شاء الله كما خدمت معكم الميكرو في السيمستر 1 غنخدم معكم الميكرو في السيمستر 2 باغ دي فيديو. هاد لي فيديو ان شاء الله غادي يكونوا بيان ديتايي باش تفهموا بارتي في الكور. واتمنى التوفيق للجميع والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.